عليكم، دائما مع وصفات لمياء. اليوم حنقدم لكم المقارون، الوصفة تاع المقارون. اليوم درت زيت 7 مغارف وبصل متوسطه، درتها تتقلى وندير لها مغرفه معاها تاع dessert تاع الملح، خليها تدبل ونعاود نولي لكم. بعد ما تقلت البصل تقلى، نضيف لها انا الطوماطيش. هذه انا خدمتها في المنزل، ما دوزنتها ما والو، كاين اللي دوزنتها ثاني. المرة الجاية ان شاء الله ندير لكم في الفيديو هذايا، وهذه ندوزنا. وضفت لها 3 سنات ثوم والرند ثاني نص وريقه وزعتره ثانيك. انا ماشي حندير طوماطيش المعلبه. ودرت الكرافس، شوية كرافس هكذا، نخلوها يتقلى. ودرت لها نص حار احمر خضر، خليها تتقلى مليح حتى تذوب هذيك الطوماطيش كامل، ومن بعد نعاود نولي لكم. بعد ما تقلات نضيف لها العكري، درت مغرفه كبيرة تاع dessert، درت مغرفه صغيرة تاع فلفل كحل، شوية زنجبيل تانيك نص مغرفه، ونص مغرفه كركم، نديرهم ونخلطو. واللي ما عندهاش طوماطيش هذيك اللي طايبه كما قلت لكم، تقدر دير زوج حبات طوماطيش كبار. من بعد نضيف لها الماء شوية، خليها تتكتك شوية، ومن بعد نمرقو غير شوية لان المقارون حنغليه من جهة واحدة اخرى. ودرت حبه زروديه باش تطلق الحلاوة، ومن بعد نميكسي هذه زروديه على جال الاطفال باش ياكلوا الخضرة. بعد ما تكتكت شوية نضيف لها هذاك الماء اللي سخون، نمرقها، خليها طيب شوية قسم هذيك الزروديه طيب، ومن بعد نضيف لها هذاك المقارون اللي كنت غليت لكم. دوك بعد ما طاب هذاك المقارون، غليته انايا في الماء والملح والزيت، نضيفو la sauce ديالي ونعاود دوك نضيفو كامل ونعاود نولي لكم. بعد ما ضفت هذاك المقارون، نزيدو هذيك، نضيفو هذيك الزروديه اللي رحيتها. انا قلت لكم على جال الاطفال، على بالكم ولادنا دوكا ما يحبوش ياكلوا الخضروات، لازم نديرو هكا عفايس باش يولوا ياكلوا الخضرة، هكا ما تبانش كامل فيها. بعد ما طابت شوفوا كيفاش جات خاثره وعاقده، الله يبارك. تحبوا تخلوها هكذا، تحبوا تضيفوا لها علبة ولا علبتين تاع الطوماطيش، تجي رائعة. واللي حبت لها طوماطيش تاع بواطه يدير لها، انا فضلت ندير لها طوماطيش تاع الحب. درت لها كما قلت لكم، شفتوا هذيك درتها طايبه مخدومة. اللي حب يديرها حبات يسكرفج زوج حبات كبار. دوك نوريكم في صحن التقديم. راني عاودت وليت لكم، شوفوا بعد ما كيفاش طاب وحطيتوه في الطبسي سقيتو، شوفوا جا ما شاء الله، جا رائع. شوفي لا طوماطيش تاع بواطه لا غير الطوماطيش تاع الحب والعكري، وجا ما شاء الله جا روعه. اغتنموا الفرصة، رانا في وقت الطوماطيش، ديروا هذا المقارون يجيكم ما شاء الله. الى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش الاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. مع السلامة.